السلام عليكم ميزامي. اليوم ان شاء الله غادي نشوفو الكوريجي ديال لاشيمي. شفنا الكوريجي ديال الفيزيك، دابا غنبداو بالشيمي نشوفو اكزرسيس نيميرو 1. نقراو لي نونسي مزيان، حيت لاشيمي الا ما قريتش لي نونسي مزيان ديال ليكزرسيس ما نعرفش نجبد ليكواسيون دو رياكسيون. دونك رد معايا البال وشوف لا ميثود اللي كنخدم بها pour déterminer ou bien écrire l'équation bilan ou l'équation d'oxydoréduction. Très bien. Le fer. شنو هو لو فير؟ لو فير السامبول ديالو هو اف اي. تخي بيان. مال هاد لو فير اتاكي باغ لي زاسيد. لي زاسيد هو اللي غيتفاعل معاهم. يعني لي زاسيد حنا غادي نشوفو لاسيد اللي غنخدمو به هنا لوغسكو لون بلاس ان كلو اون فير، يعني واحد المسمار ديال الحديد. يعني مثلا هذا هو لو فير. فين غنحطو هاد لو فير هذا لي لاماس ديالو، يعني لاماس ديالو هي 1,5 غرام. يعني لي نونسي ديال ليكزارسيس انا كنقراها 1,5 غرام dans 50 millilitres d'une solution d'acide H+. يعني هاد الكلو هذا غادي نديرو فواحد لا سوليسيون اللي فيها لي زيون H+, concentration égale 0 ou bien 2 mol litre moins 1 و الفوليوم V égale 50 مليلتر. تخي بيان. دونك هادو هما لي نونسي ديال ليكزارسيس. يعني شكون اللي غيدير لنا الرياكسيون؟ الرياكسيون غتكون ما بين لو فير و لي زيون H+. كنقيد معايا هنا الرياكسيون غتكون ما بين لو فير اللي هو هذا و لي زيون H+. يعني Fe و H+ كيتسموا لي رياكتيف. On observe un dégagement gazeux de l'hydrogène H2. يعني في لي برودوي غيكون عندنا H2 et la formation d'ion fer 2 يعني Fe2+. دونك في الاول تبع معايا مزيان لي نونسي ديال ليكزارسيس. شنو قلنا في الاول؟ قلنا حطينا لو فير يعني ديال لا سوليسيون، وهنا كاينه H+. يعني هادو لي رياكتيف. au cours de la réaction شنو لقينا؟ لي برودوي لقينا Fe2+ و H2. دونك هادو كيتسماو لي برودوي. تبع معايا مزيان حيت بزاف ديال لي زاليف كيغلطوا في هاد ليكواسيون. دونك هادو لي رياكتيف وهادو لي برودوي. وشكون اللي قال لينا هاد الشيء؟ هو لي نونسي ديال ليكزارسيس. اذا رجع معايا لهنا. دونك لا كيسيون نيميرو 1. شنو هي لا كيسيون نيميرو 1؟ نمشيو لا كيسيون écrire l'équation bilan de la réaction et indiquer les couples mis en jeu. يعني شنو هما المزدوجات اللي عندنا؟ المزدوجات اللي عندنا ساهلين. اول كوبل غيكون عندنا يعني بروميير كوبل عندنا Fe2+ مع Fe. يعني هذا AQ ديما لي زيون كيكونوا AQ وهذا سوليد. دوزيام كوبل عندنا لي زيون H+ اي لو ديغاجمون ديال H2. يعني هذا AQ وهذا غاز. باش عرفتوا هذا غاز؟ باش راه قالها لي ديغاجمون غاز. سي بيان. شوف اهم حاجه عندي هما لي نونسي في لا شيمي باش تعرف كيفاش غتكتب الرياكسيون. تري بيان. دوزيام كيسيون faire le bilan des espèces ou bien ما كملناش لا كيسيون écrire l'équation bilan. يعني الا بغينا l'équation bilan كنديرو دومي équation d'oxydation et دومي équation de réduction. سي بيان. دونك غنديرو دومي équation d'oxydation. شنو هي دومي équation d'oxydation؟ اول حاجه شكون اللي غتوقع ليه هنا اوكسيداسيون؟ ملي كنقولوا اوكسيداسيون غادي نرجع شنو هما لي رياكتيف اللي عندنا هنا. عندنا لو فير، يعني هنا غيتفاعل لو فير فهاد الكوبل غيتفاعل لو فير، وفي دوزيام كوبل غيتفاعل لي زيون اش بلس. سي بيان. دونك لاحظ معايا لو فير غير عطاني فير دو بلس، هادي كنسميوها اوكسيداسيون.
والH بلس إلا عطاني H2 كنسميوها ريدكسيون. هادشي ديجا كنا شرحناه بلي ديتاي في لي فيديو. يعني الريدكتور غيعطيني الأوكس كنسميها أوكسيداسيون، والريد غيعطيني الأوكس كنسميها ريدكسيون. دونك هنا في دومي إكواسيون غادي نجيو نكتبو Fe solide deux flèches Fe2 plus aqueux plus deux électrons. راه كاين اللي كيجي لهاد البلاصه هادي كيبدا غير يشير. لا، اف او عطاني اف او دو بلس يعني اوكسيداسيون، وهنا ما غنكتبو دومي اكواسيون دو ريدكسيون اش بلس غتعطينا اش 2، يعني غنجي هنا غنكتب ليه اش بلس غادا تعطينا اش 2، وما ننساش لي زيتا، يعني هذا اكو وهذا غاز. سي بيان. لي زيليكترون فين غيكونوا حدا لوكسيدون، يعني لي زيليكترون غيكونوا هنا. شحال كاينه هنا من اش؟ كاينين جوج، وهنا كاينه وحده، يعني غنضرب هنا في جوج وحتى هنا غنضرب في جوج. دابا الا بغينا ليكواسيون بيلون، يعني ملي كنقولوا ليكواسيون بيلون كنجمعوا هاد ليكواسيون دوكسيداسيون دو ريدكسيون. يعني هنا غنديروا لا سوم ديالهم، يعني غنديروا بيناتهم بلس. اول حاجه كنشوفوا هما هاد لي زيليكترون واش بحال بحال، يعني هاد لي زيليكترون بحال بحال ساهل. دونك غنجي هنا غندير نجمع لي رياكتيف، وهنا غنجمع لي برودوي. دونك غنديرو اف او بلس دوز بلس، كنديرو فلاش واحد في رياكسيون بينهم، كتعطينا اف او دو بلس بلس اش 2. وما ننساش لي زيتا، يعني هذا سوليد اكو اكو وهنا سوليد. يعني هذه اللي هي الرياكسيون ديال لوكسيدون ريدكسيون اللي جبدناها من لونسي ديال ليكزارسيس. نشوفو دوزيام كيسيون. Faire le bilan des espèces présentes à l'état initial. في l'état initial شنو كان عندنا؟ كان عندنا لو فير، يعني هما لي رياكتيف لو فير، وكان عندنا لي زيون اش بلس. يعني هنا بغا يحسب لي كونتيتي د ماتيير ديال اف او وديال اش بلس. دونك هنا اف او عطاونا لا ماس، ولا مشينا للاخر ديال لونسي ديال ليكزارسيس عندنا لا ماس مولير. دونك الا بغينا لو فير غنديرو لا ماس سور لا ماس مولير. اش بلس عطاونا الفوليوم اللي هو 50 مليلتر، وعطانا لا كونسونطراسيون اللي هي 2. دونك لا كونتيتي دو ماتيير هنا N ايغال سي فوا في. دونك دوزيام كيسيون غنديرو الكالكيل ديال لا كونتيتي دو ماتيير. تري بيان. دونك هنا اف او شنو غادي نديرو؟ غنديرو لا ماس ديال لو فير sur la masse molaire ديال لو فير. دونك ابليكاسيون نيميريك، هنا 1,5 غرام 55,8 غرام مول موان 1. دونك إلا درنا الكالكيل غتمشي الغرام مع الغرام، المول موان 1 غيطلع الفوق، غتولي عندي لينيتي هي المول. دونك غتعطيكم هي 0,026 مول. غنمشيو دابا لي زيون اش بلس. لا كونسونطراسيون فوا لو فوليوم، la concentration fois le volume égale. Donc même méthode غنديرو 2، يعني la concentration عندنا هي 2 fois 50 وعندنا مليلتر، يعني عندنا V égale 50 مليلتر. من المليلتر للتر كنضربو في 10 بويسونس موان 3، يعني هنا غنضربو في 10 بويسونس موان 3. دونك حتى هادي اللي حسبناها في الكالكيل غتعطينا هي 0,1 مول. دونك حتى لحد هنا واضح، درنا لا رياكسيون وحسبنا لا كونتيتي دو ماتيير. هادشي راه كنتو كديروه في سوا في طرون كوما سوا في بروميير اني ديال الباك. تخوازيام كيسيون. لو كلو
يعني المسمار a-t-il été entièrement détruit. يعني شنو بغا يقول لك هنا؟ قال لك هاد لو فيغ هذا اللي درنا هنا، هاد لو فيغ هذا اللي كنا حطينا هنا، يعني هاد المسمار هذا، واش يعني هاد المسمار هذا بحال هكا، يعني في ليطا فينال يعني بحال ما بقاش ديتروي. هنا بحال كيدوي ليا على لو رياكتيف ليميتون. غنمشيو نشوفو لو رياكتيف ليميتون، غنشوفو واش هاد اف او هذا هو الرياكتيف ليميتون. الا كان رياكتيف ليميتون غنقولو لو فيغ اي ديتروي، يعني تقاضى. دونك اول حاجه الا بغينا الرياكتيف ليميتون شنو كنمشيو نديرو؟ طابلو دافونسمون. الا بغينا نحددو الرياكتيف ليميتون اول حاجه غنمشي نحدد هو طابلو دافونسمون. يعني troisième كيسيون اول حاجه غنديرو هو الطابلو دافونسمون، واخا ما قالهاش ليا في لا كيسيون اوتوماتيكمون راه خاصني نديرو. حيت الا جاك نهار ليكزامان باغ اكزومبل نهار الكونترول غيقول لك ديتيرميني اكس ماكس، اوتوماتيكمون انت خاصك تحط طابلو دافونسمون. سي بيان. دونك طابلو دافونسمون كيف ما كتعرفوا يعني هنا عندنا ليكواسيون ديالنا، يعني ليكواسيون جلوبال، ليطا انيسيال، ايطا انترميديير، ايطا فينال. لافونسمون عندنا 0 اكس اكس ماكس، ايكواسيون دو لا رياكسيون كونتيني دو ماتيير بالمول. دونك عندنا هنا لي رياكتيف هادو كيتسماو لي رياكتيف، وهادو كيتسماو لي برودوي. يعني هاد الرياكسيون الا صايبنا حنا ما بين لي رياكتيف و لي برودوي غادي نحطو هنا واحد، يعني واحد بحال قلتي واحد البارير بيناتهم، وما بين رياكتيف و رياكتيف تا هما نحطو واحد البارير بيناتهم ونبداو نعمرو في هاد الخانات اللي هنا. دونك اول حاجه غنحطو لا كونتيز ماتيير ديال اف او. شحال خرجتنا لا كونتيز ماتيير ديال اف او؟ هي 0,026، وديال اش بلس خرجت لينا هي 0,1. في ليطا انيسيال يعني هنا كانت 0 0. تي ديفيرون دو 0 يعني اكس، هنا غتكون عندي 0,026 موان شحال كاينه هنا؟ كاينه واحد. هنا فين نخدمو بلي كوفيسيون ستوكيوميتريك، يعني غنديرو غير اكس. هنا غندير 0,1 موان، غنرجع لهنا شحال كاينه؟ كاينه 2، يعني غندير موان 2 اكس. هنا شحال كاينه؟ واحد اكس، يعني نحطو اكس. هنا شحال كاينه؟ واحد، غنحطو غير اكس، ولا واحد اكس راه بحال بحال. دونك في ليطا فينال يعني هادي كوبي كولي هنا 0,026 موان كنزيدو ماكس 0,1 موان 2 اكس ماكس. هنا اكس ماكس وهنا اكس ماكس. دونك انا علاش درت طابلو دافونسمون؟ باش نحدد رياكتيف ليميتون. ملي كنبغيو نحددو الرياكتيف ليميتون شنو كنديرو؟ كنمشيو لاش لي رياكتيف، كنسيبوزي واش هذا هو الرياكتيف ليميتون ولا هو هذا. يعني كنمشيو لهادي شحال كنعطيو هاد البلاصه هادي كنعطيوها زيرو، وهادي كنعطيوها زيرو. دونك غنمشيو نقلبو على الرياكتيف ليميتون. ومنين؟ من لي رياكتيف. حط معايا البال هنا، اون شيرش لو رياكتيف ليميتون. درنا طابلو دافونسمون سي اف او لو رياكتيف ليميتون. شنو غادي ناخدو؟ غادي ناخدو 0,026 موان اكس ماكس، سميوها اكس ماكس 1 ايغال 0. نجبدو هنا لانكوني هو اكس ماكس، اكس ماكس 1 اللي هو 0,026 مول. غنمشي عاوتاني نسيبوزي بان الاش بلس هو الرياكتيف ليميتون. شنو غندير عاوتاني؟ 0,1 موان 2 اكس ماكس نسميوه اكس ماكس 2 ايغال 0. دونك اكس ماكس 2 ايغال 0,1 sur 2. ديما كنقسمو على الكوفيسيون ستوكيوميتريك. الا حسبتو هاد اكس ماكس 2 غتعطيكم هي 0,05. باينه هادي 0,026
5 والunité ديال x max راه هي المول و x max هي l'avancement maximal. Très bien. واخا لا كيسيون جا indirect ماشي قال لي déterminer le réactif limite. C'est bien. دونك شنو هي لا فالور الصغيره عندنا هنا؟ هنا عندنا 0.026 وهنا 0.05 يعني غنقارنوا بيناتهم. كيبان لي ان هادي يعني غنجي هنا شنو غنقولوا ليه x max 1 و x max 2 يعني شكون لي فالور صغيره هنايا كما كنلاحظوا هي ديال اف او يعني هنا عندنا 0.050 وهنا 0.026 دونك شنو غنقولوا ليه هنا ان x max 2 est supérieur à x max 1 دونك شكون هو الرياكتيف ليميطون لو réactif A شنو قلنا الرياكتيف ليميطون هو اف او. دونك لا كيسيون رجع معاك دابا لينونسي ديال ليكزارسيس شنو قالك لو كلو اتيل ايتي اونتييرمون ديتروي غنقولوا ليه وي يعني في هاد لوكا هادي غنقولوا ليه وي علاش حيت لو فير هو لو رياكتيف ليميطون يعني ديتروي اف او entre parenthèses détruit. نشوفوا لا quatrième question. Indiquez avec précision les quantités de matière présentes dans la solution lorsque la réaction est terminée. يعني الرياكسيون ملي غتوقف est terminée. يعني اش كيدوي ليا في ليطا فينال يعني كيدوي ليا في التي فينال. يعني الرياكتيف لا رياكسيون est terminée يعني كيدوي ليا في التي فينال. دونك هنا شنو غنمشي ندير لاحظ معايا هاد لا كيسيون غنمشي للطابلو دافونسمون les quantités de matière dans la solution à l'état final. غنمشي لهنا اسهل كيسيون هذيك لا فالور ديال اكس ماكس اللي خرجت لينا شحال خرجت لنا اكس ماكس يعني هي لا فالور الصغيره غنعوضها هنا نعوضها هنا يعني غير غنرومبلاسي هذاك كنتو كديروها في طرونكوما في بروميير اني ديال الباك يعني هاد لي زيكس ماكس غنعوضوهم بلي فالور ديالو سي بيان دونك غنجي هنا غنقول لي ان فينال ديال اف او يعني 0,026 moins x max égale 0,026 moins 0,026 علاش خديت هاد لا فالور ديال x max حيت قلنا اف او هو الرياكتيف ليميطون شحال غتعطينا هادي عطاتنا 0 ان فينال ديال اش بلس يعني ميم ريزونمون 0,1 moins 2x max égale 0,1 moins 2 fois 0,026 égale ان فينال هنا تتحسبوها بالكالكول غتعطيكم بالمول ان فينال ديال اف او دو بلس فين هي اف او دو بلس اللي هي هذه شحال عندنا هنا كاينه اكس ماكس غنجي هنا غنقول لي عاوتاني ديريكتومون اكس ماكس اللي هي 0,026 مول ان فينال ديال اش 2 حتى هي اكس ماكس يعني 0,026 مول دونك نحسبو ديك لا فالور 0,1 moins 2 يعني 0,048 دونك هذه هي لا كيسيون نيميرو 4 pour la question numéro 5 يعني هنا غنخدمو غير بليطا فينال quel est le volume d'hydrogène dégagé يعني هنا غنخدمو بلا غولاسيون de la quantité de matière يعني N égale V sur Vm وحتى هنا عطاونا volume molaire donc cinquième question donc هنا
calcul V ديال H2. On a N ديال H2 égale V ديال H2 sur Vn. D'après tableau d'avancement, N ديال H2 يعني في ليطا فينال هي X max. دونك غنمشي هنا غنحطو X max حيت عندنا في ليطا فينال في H2 على في Vn. دونك على ما كنقلبو حنا في لا كيسيون كنقلبو على في ديال H2. دونك في ديال H2 égal X max fois volume molaire. دونك غنمشيو نديرو واحد لابليكاسيون نيميريك. في ديال H2 X max 0,026. الفوليوم مولير شحال غتكون عندنا في الفوليوم مولير؟ عطاونا في لينونسي هي 24. باش نتاكدوا من لي دوني. هاد ليكزارسيس مهم بزاف، يعني فيه واحد الغابيل مهم لهاد الحويجات هادو. دونك غتعطيكم لا فالور هي 0,624. l'unité هي اللتر. Donc la question numéro 6, quelle est la concentration de Fe2+ et H+ lorsque la réaction est terminée؟ يعني في هاد لا كيسيون كنقلبوا على لا كونسونطراسيون. يعني ديما لا كونسونطراسيون ملي كنقولوا لا كونسونطراسيون هي لا كونتيتي دو ماتيير سيغ فوليوم. دونك هذا هو هادشي اللي غادي نحسبو دابا. يعني غنحسبوا واحد الكونسونطراسيون ديال Fe2+ وديال H+. يعني كيسيون ساهله نخدمو بالطابلو دافونسمون. يعني كيسيون نيميرو 6 غنكتبوا لي عاوتاني دابخي طابلو دافونسمون. يعني من طابلو دافونسمون شنو كاين في الطابلو دافونسمون؟ غنقولوا ليه ان فينال ديال Fe2+ égale la concentration des ions Fe2+ final fois V. وغنقولوا ليه عاوتاني la quantité de matière finale ديال H+ égale la concentration des ions H+ final fois V. دونك حنا على ما كنقلبوا على لي كونسونطراسيون. يعني سؤال ساهل ماشي شي حاجه. دونك غنجي هنا غنحطوا له Fe2+ فينال يعني رياكسيون تيرميني. هنا ان فينال ديال باردون ديال Fe2+ sur V. وهنا غادي نجيو نحطو الكونسونطراسيون ديال H+ اللي هي ان فينال ديال H+ sur V. دونك هادو ديجا حسبناهم في لا كيسيون نيميرو 4. غنمشيو غير رومبلاسيو لي فالور ديالهم. دونك ان فينال ديال Fe2+ شحال عطاتنا؟ 0,026 0,026 sur 50 fois 10 plus 163. وهنا ال H+ شحال عطاتنا لا كونسونطراسيون؟ 0,048 0,048 sur 50 fois 10 puissance moins 3. شنو هي l'unité ديال الكونسونطراسيون؟ ديما مول لتر موان 1. دونك لي زونيتي مول لتر موان 1 مول لتر موان 1. هادي حتى ديروا لها الكالكيل
باش نعطيكم واحد لا فالور أخرى. دونك الكوريج ديال ليكزارسيس نيميرو 1 اللي فيه بزاف ديال لي دوني خصنا نعرفوهم خصوصا كاينين في لاباز. دونك غنشوفو هاد ليكزارسيس 2 اللي فيه لي فاكتور سينيتيك. لي فاكتور سينيتيك قلنا لا تمبيراتور و لا كونسونطراسيون انيسيال دي رياكتيف وكيفاش كيديروا واحد لانفلونس سور لا فيتاس دو رياكسيون. دونك اول حاجه نقراو لينونسي ديال ليكزارسيس ونشوفو كيفاش كنكتب ليكواسيون دو رياكسيون. سي بيان. On réalise l'oxydation des ions iodures. يعني إيمو اش غتوقع ليها اوكسيداسيون باغ لي زيون بيروكسو دي سولفات. دونك هادي اش غيوقع ليها؟ غتوقع ليها ريدكسيون. سي بيان. يعني هادي اللي غتوقع ليه اوكسيداسيون، هذا غتوقع ليه ريدكسيون. خلاصة القول هذا غتوقع ليه ريدكسيون. Cette réaction lente et totale met en jeu les couples oxydant-réducteurs. نعطيونا لي كوبل اوكسيد هما هادو I2 I-, S2O8-, SO4-. C'est bien. Établir l'équation de la réaction. Donc هنا غنديرو deux équations d'oxydation et deux équations de réduction. غير هادي غادا تكون اوكسيداسيون كما قالوا لي هنا، وهادي غادا تكون ريدكسيون. لاحظ معايا هنا. دونك دومي ايكواسيون دوكسيداسيون يعني غناخدو الكوبل هذا يعني اي موان اي دو اي موان. دونك باش غادي نبداو اي موان شنو غادي تعطينا اي دو. غنجي هنا غادي نحط لي اي موان شنو غادي تعطينا يعني دو فلاش. ديما دومي ايكواسيون كنديرو دو فلاش غتعطينا اي دو بلس لي زيليكترون دائما كيكونوا وحده الاوكس، يعني ديما كيكون وحده لي زيليكترون زائد لي زيليكترون. شحال كاينه هنا من اي؟ كاينه وحده. شحال هنا كاينه من اي؟ كاينين جوج. فاش غنضربو هنا غنضرب جوج. جوج في موان زان هي موان دو، وهنا شحال غنحطو دو. غنمشيو نشوفو دابا دومي ايكواسيون دو ريدكسيون. يعني غيتفاعل ليا اس او 4 دو موان اس 2 او 8 دو موان. ولكن شكون اللي غيتفاعل ليا الاول؟ شكون هو الرياكتيف؟ هنا الا كان الريد عطاني الاوكس، هنا غيكون العكس، الاوكس غيعطينا الريد اوتوماتيك. وراه قالها لي في لونسي ديال ليكزارسيس. دونك هنا شنو غنقولوا ليه؟ S2 O8 دو موان دو فلاش تعطينا SO4 دو موان. هنا غنديرو AQ وهنا AQ منساوهاش. AQ يعني في اناليطا كاين AQ. دونك لي زيليكترون غيكونو هنا يعني بلوس نومبر ديال لي زيليكترون. سي بيان. دونك غنديرو ليكيليبر هاد ليكواسيون. هنا عندنا الاكسجين. دونك اول حاجه كنحاولو اننا نيكيليبريو لي زاتوم سوف الكربون سوف الاكسجين والهيدروجين. شحال عندنا هنا من اس؟ كاينين جوج. شحال عندنا من اس؟ كاينه وحده. دونك هنا غنضربو بجوج. هادي هي الاولى. من بعد كندوزو للاكسجين. شحال كاين من الاكسجين؟ جوج في 4 شحال؟ 8. وهنا كاينه 8. الاكسجين مقاد. شحال هنا كاينه من شارج؟ كاينه دو موان. 2 فوا موان 2 هي موان 4. يعني هنا عندنا موان 2 بلس واحد الاكس هنا. 2 فوا موان 2 هي موان 4. دونك هاد الاكس شحال غيعطيني؟ الا ديت هادي الجهه الاخرى غتعطيني هي 2. دونك هادو ديجا تا هما دويت عليهم في واحد الفيديو ديال لي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. من بعد غنديرو لا سوم. ولكن شنو هو الكونديسيون باش كنديرو لا سوم؟ خاص هاد لو نومبر ديال لي شارج خاصهم يكونوا بحال بحال. دونك لا سوم ديالي شنو غندير؟ غندير هادي زائد هادي. دونك جوج اي موان بلس اس 2 او 8 دو موان كنديرو فلاش واحد اي 2 زائد جوج اس او 4 دو موان. دونك هادي هي لا رياكسيون globale ou l'équation de réaction d'oxydoréduction. Question numéro 2. هنا غندوي على لي فاكتور سينيتيك. شنو هما لي فاكتور سينيتيك؟ قلنا كاينه لا تمبيراتور وكاينه لا كونسونطراسيون انيسيال ديال لي رياكتيف. دونك نقراو لينونسي. 2 afin d'étudier les facteurs influents
sur la durée de cette réaction. On réalise 3 expériences. يعني غنديرو هنا 3 ديال التجارب. Expérience numéro 1, 2 ou 3. يعني chaque expérience غنخدمو على la concentration ديال les réactifs plus la température. وهادو هما اللي كيتسموا لنا les facteurs cinétiques. دونك غنقراو بكيستيون يعني عندنا هنا vrai ou faux ونشوفو كيفاش غنتعاملوا معاهم. دونك la question numéro A. يعني justifier ما عندنا justifier donc soit غنجاوب vrai soit faux. C'est dans l'expérience numéro 2. L'expérience numéro 2 مالها que la vitesse de réaction est la plus faible. يعني شنو قال لك هاد l'expérience numéro 2 هي اللي عندها لا فيتيس صغيره. غنمشي ندير الكومباريزون. هنا عندنا لا فيتيس نقارنوا ما بين واحد وجوج. هنا عندنا 4 وهنا عندنا جوج، هنا جوج وهنا واحد، هنا 20 وهنا 20. هنا كاينه 35 هنا 2 وهنا 4. يعني هاد الثلاثه هادي هنا غتكون عندها لا فيتيس يعني في 3 غتكون كبر من في 2 تكون كبر من في 1 على حساب هاد لي دوني. دونك هنا واش هاد ليكسبيريونس نيميرو 2 هي اللي غتكون اصغر فيتيس يعني غتكون فو. Par comparaison entre les expériences 1 et 3 يعني غادي نكومباري ما بين 1 و 3. شنو قال لي ما بين 1 و 3 شنو بغا ما بين 1 و 3 شنو هو الفاكتور سينيتيك اللي خدامين عليه واش لا طومبيراتور غنشوفوا واش فغي ولا فو. يعني ما بين 1 و 3 شنو كنلاحظوا ان لي كونسونطراسيون فاريي يعني كتلاحظوا لي كونسونطراسيون فاريي. هنا كاين فاكتور انفلونس هو لي كونسونطراسيون انيسيال ديال لي رياكتيف وعندنا لا طومبيراتور حتى هي فاريي. يعني شحال عندنا من فاكتور هنا كاينين جوج. يعني هنا الكيستيون لي فغي يعني par comparaison entre les expériences 1 et 3 on étudie l'influence de la température et les concentrations initiales des réactifs ماشي غير température بوحدها. donc هاد la question faux. C'est dans l'expérience numéro 3 que la vitesse de réaction est la plus grande. هي اللي دوينا عليها يعني vrai. يعني دي لا كيسيون كي دايره ou bien سي يعني هاد لا كيسيون هي سي. دابا غنشوفو دي لي زيودور سون توجور اون اكسي. امبوسيبل. شكون اللي كيكون عندنا ديما اون اكسي راه هو الاج دوزو. يعني الحاجه الوحيده اللي كتكون اون اكسي راه هي اج دوزو و توجور يعني هادي فو. لا كونتيتي فينال دو ديود فورمي dans l'expérience 2 et le double celle formée dans l'expérience numéro 1. غنشوفو غير من لي كونسونطراسيون يعني شحال ما بين واحد وجوج. عندنا هنا جوج وعندنا 4 يعني كاين الدوبل ديال لي كونسونطراسيون حتى هنا كاين الدوبل ديالها. دونك هنا لا كيسيون غادي تكون فغي. يعني هنا لي فاكتور سينيتير عندنا لا طومبيراتور وعندنا لي كونسونطراسيون انيسيال ديال لي رياكتيف. دونك بقى لي غير نودعكم استودعكم الله.